قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع حكاية بنت في كوريا عايزة تكون سندريلا، وعايزة الفارس النبيل اللي يجي ياخدها على الحصان بتاعه. فبنيجي مع البنت الجميلة دي واللي بنعرف ان اسمها شين جايريم. شين هي بنت جميلة بتدور طول عمرها على الحب الحقيقي ولها في الرومانسية طبعا، بس بتكون رايحة جري للمشفى عشان ابوها كونغسو بيكون تعبان هناك، وبتعرف ان لو مات فكده تقتله، اللي هو ازاي ما اعرفش. فبيطمنها على حالته بس بيقربها منه بيقولها على حاجة وسط متابع جين وسوجين، وبيموت، وده بيصدم شين بدرجة كبيرة ومش عارفة ده حصل ازاي، وبتفضل تبكي بشكل كبير عليه. فبيعدي الوقت وبيعملوا الجنازة وبتكون حزينة، بس كان معاها زوجة ابوها وبناتها الاتنين معاها، ومن الواضح انهم بيغيروا منها، وبتكون ماشية وهي حزينة كتير ومش قادرة انها تبكي علشان حياتها اصعب من كده بكتير. فبنيجي لقبل 20 سنة مع اللي حصل مع ابوها كونغسو، وهو بيدرب الاولاد دول على الرياضة. بس انا بتعدي الست دي واللي اسمها وانغ، واللي اول ما بتشوفه بتعجب بيه بشكل كبير وشايفاه رجل قوي جدا، وبتروح له جري على طول وهي مذهولة منه اصلا، وبتنشف المياه اللي عليه، وعلشان كان بيمسك ايدها وبيتأثروا والحب بيطيرهم هما الاتنين، وبيقعوا في حب بعض على طول من النظرة الاولى، وحرفيا بيكون الموضوع خيالي جدا، وبيفضلوا يطيروا ويعبروا، وده وسط متابعة شين ليهم وقت ما كانت طفلة. وبكده بقى اتجوزها واتنقل عشان يعيشوا معاها في البيت هي وبناتها الاتنين، واللي اسمهم جين التخينة وسجين الرفيعة. وكانت شين شايفة اهتمامها وانغ كبير بابوها، وحرفيا كانوا بياكلوا اكلها ومش مهتمين بها خالص. بس مع وفاة وانغ شين بقت بتاكل عادي، وعاوزين ان امها تاكل ومفكرين انها مش بتاكل حزن عليه، بس الحقيقة انها بتكون عاملة حقن بوتكس في وشها ومش قادرة تعمل حاجة، وشايفة انها عملته على الفاضي عشان كانت عايزة تبان جميلة قدامه وما كانتش عايزاه يموت في اليوم ده. فجين بتديها عشان تاكل بس بترفض وبتكون تتقيأ ومش حابة انها تفحص نفسها ولا قادرة انها تعيش. وشين بتقول انها كانت بتحب ابوها بجد، بس هي عمرها ما حبتها اصلا، فلازم تكون ذكية وتسيب الباب بسرعة. وبتروح تتسحب وبتفتكر كلام ابوها انه ساب لها هديته الاخيرة في الدرج التاني، واللي بتروح عشان تشوف اللي موجود وبتلاقي اعلان توظيف، وبتقرا رسالته انها عايزة تاخد الطريق القصير وتلاقي راجل غني وتتجوزه بدل البهدلة اللي ممكن تلاقيها في العمل، وعاوزة تعيش حياة سهلة، وشايف انها صعبة تنجح في الحياة لوحدها علشان لو اعتمدت على نفسها فعائلتها تتدمر، اما لو اعتمدت على اشخاص تانيين في حياتها تكون كويسة. وبتكون مصدومة من الهدية بتاعت ابوها دي. فبنيجي لمكان تاني خالص واللي بيعيش في اميرنا الغني الوسيم، واللي بنعرف ان اسمه مونيت شامين، وبيكون قاعد ومرتاح، بس انا بيجيله مساعد هيو وبيعرفه بصف الربح اللي حققه الشهر ده. واللي بنعرفه هنا ان مون هو مدير تنفيذي لمجموعة شنغدام، بس بيصدمه انه قل اصلا، وده مش بيأثر في مون خالص عشان شايف انهم اغنياء، فده مش هيأثر عليهم خالص، وشايف نفسه انه محظوظ علشان اتولد في عيلة غنية فمش هيقلق عشان المال خالص. بس هيو بيكون عاوز يهتم بآراء موظفينه عشان ده اللي بيحصل، وكل كلام مون بيكون مش عاجبه علشان يسكته بيقرر زيادة رواتب الموظفين بمقدار 10% وبيفرحوا، وبيكون بيعمل ده عشان يشتغلوا احسن ويكونوا سعداء وبيمشي. فبنيجي الليل مع مقابلة شين بصاحبتها جونغ وبيشربوا سوا عشان لسه مش عارفة تعمل ايه، وشايفة نفسها غبية علشان ابوها ما عملش اي حاجة عشان يساعدها، وشايفة في ان ما كانش لازمة بكل الكلام اللي قاله ده. وبتتكلم جونغ ان ممكن تتقابل في تشونغدام، بس شين بتكون شايفة في ان ده مش هيتحقق، وشايفة ان حياتها صعبة، وبتحاول ما تبينش الحزن اللي جواها، وبتشرب وبتاكل مع جونغ وبيفرحوا. فبتروح وبتستعد انها تنام، بس في الحقيقة بتكون حزينة من جواها، فبتحلم انها في مكان مظلم، وبتشوف ابوها بتلوم على الوصية اللي سابها ليها وازاي يكون اب، وبيقول لها انها تكون سندريلا كده وما كانتش عايزاه يموت ويسيبها وحيدة، بس بيعرفها انها ما تقلقش عشان ساب لها حاجة تانية، وبيقرر يكتفها باليقطين ده، وبتكون مش عارفة ايه اللي حصل، وبتقوم الكابوس اللي حلمت بيه، وبتروح تشوف تفسير حلم اليقطين، واللي بتلاقي ان هيحصل لها ثروه كبيره وبتفرح. وفجاه جونغ بترن عليها وبتعرفها في ان في زفاف في فندق تشنغدام ولازم يحضروا عشان صاحبتها من الكنيسه عضوه هناك، وبيكونوا عاوزين يستغلوا الفرصه ويشوفوا المكان هناك بما انه مكان للاغنياء بس. وبالفعل بتروح وبتكون مذهوله بشكل كبير من فخامه المكان اصلا. فبنروح لمون اللي بيوصل هو معاه مظله جابو، وام مساعده بيكون مستغرب من تصرفاته دي كلها ومش عاوز يقلق من الزفاف، بس مون بينكر انه عادي عنده وهو مش هنا عشان يهنئ العرسان حتى. وفجأة اما الشخص ده بيعدي بيركز في ظهوره الخاصة بيه ومستغرب،
وده علشان طالما المكان مليان زهور فاللي جابوا ليها اصلا، والحن بيروح العروسه وبيكون ده حبها القديم ومستغرب انها باعته ونسيته وعاوز يبوظ فرحتها، بس مون بيوصل وبيكون شاكه فيه صح وبيعرفه في انهم لازم يحذروا من كل حاجه. ولما الشخص ده بيتعصب عليه وبيكون هيهاجمه بيكون مون شاطر جدا في القتال وبيفضل يضرب فيه تحت انظار الكل وبيخليه يغمى على طول، والعروسه واصحابها بيشكروه وشايفين في انه زي الامير الوسيم كده. فبيعدي الوقت مع وجود شين اللي لما بتشوف العروسه مع ابوها بتتخيل نفسها ان هي اللي مكانها ومع ابوها وان الكل بيحييها، وبتكون فرحانه ومبسوطه جدا وبتتمنى ان اليوم ده يجي ليها، بس حتى لو اليوم ده جه فابوها مش هيكون معاها ومستغربه ان ليه كل العرايس بيكونوا كده. وبيمشي مع ابوهم في الممر وعلشان كده كونغ بتعرفها في ان دي عاده قديمه، وبتحسد العروسه انها قابلت حبيبها في سن ال20 وهتتجوز منه وهتبدا حياه جديده كويسه، وشايفه في ان الحياه لعبه وبتبدا تشرح ليها وبتعرفها في انهم عشان ينتقلوا للجوله الجايه لازم يلاقوا شريك حياتهم كويس اللي يقدر يخرجهم من حياتهم البائسه دي. فبيحييهم وهيو بيشوف البنت دي وشايف انها جميله جدا وبيتكلم مع مون عليها، واللي بتكون مش مقصره فيه خالص وقلبه مش لاقي عليه الحب اصلا، وشايف كل بيت اللي بيحاول يغروه زي الحجر وبيعتبر الستات كلهم زي الحجاره. بس انا بنروح لتقديم الحلويات واليقطين لشين واللي بتفتكر اللي ابوها سابه لها في الحلم وبتكون متضايقه كتير من اللي حصل ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيروح يهتم بالعصا بتاعته بس المنديل بيطير ومو مش بيهتم بيه، بس في الحال المنديل ده بيروح يلبس في وش شين على طول واللي بتستغرب منه وشايف ان ده حظ كويس ليها وبتقرر في انها تاخده معاها. فبتروح تشوف ان زوجة ابوها حامل وبتستغرب وبتتكلم على انها كانت حاسه عشان ما اليوم اللي اتجوزوا فيها واداها خاتم وهم عايزين ده يحصل وانهم يتعهدوا على الحب الابدي مع بعض، وعمل كل حاجه حتى انه اقترض المال علشانها. وبتفتكر وهي في العزاء وبتلاقي ان الكل بيطالبها بالقروض اللي ابوها اخدها واللي بتقرر انها تسدده مكانه، وشايف ان الحاجه الوحيده اللي سابه ليها هو الدين، وكان اب عظيم. بس من جانب تاني ومن هنا جين بتيجي وبتكون مش طايقه تشوفه اصلا ولا طايقه تشوف شين عشان هي بنته، وبتمسك صورته من امها وبتفضل تبكي علشان عيلتهم بقت مفلسه حاليا. فبيعدي الوقت مع شين اللي بتروح تشوف مذكراتها ورسوماتها زمان وبتفتكر وقت ما كانت شغاله وبترسم نفسها وبتشوف الامهات مع اولادهم وفرحانين وبتزعل علشان يا ماما مش موجوده وبتقرر تاكل لوحدها، ده حتى تكلفه دخول الاكاديميه صعبه عليها وبتتكلف مال كتير وبتندم علشان لو كانت انضمت كانت هتلاقي وظيفه اصلا، وبتصبر نفسها وبتطلع تسمع دفاع هوانغ عن ابوها في انه اتضايق عشان كان ضامن خالتها اللي هي اساسا ما رضتش تعمل ده وعمل عشان يصلح بينهم، وان خالتها فلست وما رضتش تقول اي حاجه، وشين بتمشي ومش عارفه تروح فين عشان كل حاجه بتتقفل قدامها حرفيا. فبنروح لمون اللي بيفضل ينفخ فقاعات وبيبهدل الارض للدرجه اللي هي شايف في ان تدخينه ارحم من اللي بيعمله ده، وبيكون مش حاسس بألمه خالص وشايف ان الشخص المفلس هو اللي بيكون متألم فعلا. فبيعدي اليوم مع انتقال شين وعيلتها لمكان تاني اقل علشان يعرفوا يسددوا المال، وبتروح تتخانق مع جين علشان مش عايزه تنام على الارض وبتخلي شين هي اللي تنام، وعلشان كده شين شايفه ان مشاركه الاوضه معاها هيكون حاجه صعبه عليها جدا، وبتقول ان الايجار في سول صعب كتير والحال انهم انتقلوا عشان يوغا تروح تعلم الرقص الاشخاص اللي عايزين يرقصوا رغم انها حامل، وبتفضل تعمل ده عشان تجيب المال لغايه ما بيغمى عليها على طول. فبيعدي الوقت وشين بتوصل لها المشفى وبيطمنوها عليها وعلى الطفل وبتكون بتهتم بيها على طول، وهوانغ شايفه ان الحمل في سن كبير كده بيسبب مشاكل الكل، وبتقرر انها تعملها كويس حتى من غير ابوها، ولما بتعرف ان ابوها زارها واداها يقطين بتفرح جدا وبتبكي وبتقول انها عايزه تساعد الست العبيطه دي بس مش عارفه ازاي اصلا. فبتتخيل اللي هتعمله وان جينا تخلص كل الطعام حتى طعام الطفله، وبتفكر في انها لو فضلت كده فياكلوا في بعض، وبتفضل مش عارفه تعمل ايه خالص. ولما بتشوف الدميه دي بتفتكر وقت ما كانت صغيره وهي مع ابوها وعايزاه يحاول اكتر مع الدميه وشايفه في انه وحش، بس بيفاجئها لما بيجيب لها الدميه وبيعرفها في ان الحياه بتتغير في ثواني ولازم ما تيأس عشان تشوف عمل. وبالفعل بتروح تشوف الاعلان ده وبتفتكر كلام جونغ صاحبتها عن ان الجواز المناسب هيغير حياتها، وبتشوف اعلان شونغدام وبتقرر انها تروح عشان تقدم ليه بالفعل. فبيكون قدامها 30 يوم علشان تأهل نفسها للتقديم، وبتروح بتحاول تمارس الرياضه وتعمل تمارين رياضيه على طول، بس بتكون شايفه ان اللي بيحصل ده صعب عليها، والحنة مع الايام الكتيره بتتعلم تعمل ده وبتخس كمان زي ما كانت عايزه وبتفرح بشكل كبير. والحنة اول ما بتتحرك الزي الخاص بيها بيتقطع على طول، وعلشان كده بتروح وبتحاول تاكل بس بتكون تعبانه جدا وده من كتر مشروبات الطاقه اللي كانت بتعملها،
ومن هنا جين بتجيب طعام كتير قدامها وبتاكل بشكل كبير، رغم ان شين مش عايزاها تعمل ده وبتزعق فيها، وده علشان بتطلع غازات من كل مكان وعامله زي الحيوانات بتاكل الخضروات على طول ومش بتبطل اكل طول اليوم. فبنيجي لاخر يوم وخلاص شين بتكون استسلمت على الاخر وبتروح تاكل من ورا جين، اللي اول ما بتيجي وبتشوفها بتشجعها على الطعام وبتحط كل حاجه فوق بعضها على طول وبياكلوا عشان يتخلصوا من الطعام ده بس ببطنهم. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتفوق بتظبط نفسها عشان تقديم خاص بيها، وبتحاول تحط مكياج عشان تبان انها طبيعيه وعاوزه تجري ورا حلمها، وبالفعل بتخلص وبتروح تلبس احسن ملابس عندها وبتاخد حذاء سوجين كمان وبتمشي وبتكون عامله زي سندريلا الفقيره وكل خطواتها زيها وهي ماشيه وبتكون مبسوطه جدا. فيو بيقدم لمون قائمه المرشحين اللي هيفضلوا معاهم فتره كبيره وبيكون صعبان عليه ومفكر انها تتجوز بس مش هتستحمل مون خالص اللي بيكون مش همه اي رومانسيه ولا هرمونات ولا حب، وبيتكلم على العمل بصوره طبيعيه وبيورث صوره اطفال اللي هو بيهتم بيهم وبيديهم مال، بس هو بيصدمون ده بيعمل كده علشان يخفف الضرايب بس مش اكتر وبيخليه يمشي على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل وبتكون رايحه وبتشوف تشجيع جونغ ليها، بس ان الحذاء بتاعها بيقع على السلم وبتكون نازله وده وقت طلوع مون اللي بيكون معاها الحذاء بتاعها وبيركزوا بعض هما الاتنين، وبتفكر في انها قابلت راجل احلامها خلاص وابوها ساعدها بقى وكده، بس بيصدمها في انه يقضيها علشان كانت بتحاول تقتله وبتتصدم جدا وبيركزوا بعض هما الاتنين والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى يحصل ايه مع اول لقاء بين شين ومون؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان تتابعوا الجزء الجاي. سلام.